عن هذا الموضوع وغيره ينضم إلينا من قبرص ستافروس توسيوس الرئيس أبحاث الاستثمار في أوربكس. أهلا بك ستافروس. خلينا نبدأ بكيف وأي الاستثمارات تأثرت أكثر بفيروس كورونا؟ بداية شكرا على استضافتي. أثر كوفيد يجب أن يقسم إلى جزئين. إذا ما تعقبنا عدد الإصابات في الكثير من البلاد لا نرى بالضرورة موجتين، ولكن هناك مرحلتان أساسيتان في التأثير على قطاعات مختلفة. المرحلة الأولى كانت بالنسبة لدول الشمال في الربيع مع بدء انتشار الجائحة، وتأثر الكثير من الدول من الإقفال الذي أثر بدوره على الكثير من القطاعات. أما المرحلة الثانية كانت في الخريف عندما عادت الإصابات لترتفع وكان هناك جولة ثانية من الإقفال قررتها الحكومات، وفي ذلك الحين كانت الكثير من الشركات بدلت بروتوكولات عملها وأمنت النقل. إذن في المرحلة الثانية مثلا بعض القطاعات مثل البيع بالتجزئة تأثرت. الكثير من القطاعات والخدماتية تكيفت وتمكنت بالاستمرار بعملها، لذلك شهد إجمالي الناتج المحلي تراجعا كبيرا في الربيع رغم أن الحالات كانت أقل من الخريف. الآن إذا أردنا نتحدث عن ماذا نتوقع حتى نهاية هذه السنة، ما هي التوقعات بالنسبة للاقتصادات العالمية؟ ما هو الأوتلوك؟ The markets are a bit of uncharted waters. الأسواق تمر بمراحل غير مسبوقة وغير معروفة، رغم أن كان هناك جوائح في الماضي، إلا أن هذه أول مرة يكون هناك رد فعل قوي من الحكومات وتطوير هذا العدد الكبير من اللقاحات. إذن الأمور تتغير مع وصول المزيد من البيانات لنا. مثلا هناك تقارير تشير إلى أن اللقاحات التي لديها فعالية أكثر من 90% سوف تطور بجرعة واحدة وسوف تؤدي إلى تحصين عدد أكبر من الأشخاص، ونحن لسنا متأكدين حيال هذه المعلومات. ولكن في هذه المرحلة نعرف أن التطعيم يدوم 6 أشهر والفيروس معنا منذ أكثر من عام، ونحن لا نعرف بعد إذا كانت اللقاحات سوف تكون فعالة لعام كامل، وهي فقط معلومات تقديرية حتى الآن، ولا نعرف إذا كان هناك سلالات متحورة جديدة سوف تظهر. وبالتالي الدول التي قامت بالتلقيح أسرع سوف تتعافى أسرع من غيرها. ومع معدلات الفائدة المتدينة هناك بحث عن العوائد، ونرى أن أسواق الأسهم متأثرة. في إسرائيل والإمارات هي الأكثر سرعة في التلقيح، ولكنها دولتان صغيرتان نسبيا. بالنسبة لدول العشرين بريطانيا والولايات المتحدة متقدمتان على الدول الأخرى، وبريطانيا وافقت على اللقاح أولا وتمكنت من تلقيح ربع السكان، ونجمع ذلك بالمعلومات عن فعالية اللقاح. قد يكون من الأسهل أن نوفر اللقاح لعدد أكبر مع تأخير الجرعة الثانية. بدأ التطبيق بذلك في بريطانيا. أما الآن في الولايات المتحدة أقل من 5 السكان حصلوا على التطعيم، وهناك جزء أكثر عرضة بسبب الحالات الطبية، وبالتالي سوف يكون هناك ضرورة للتلقيح لتفادي إغلاق آخر. طيب ستافروس، تحدثت عن ربما بعض دول العشرين والأفضل أداء الولايات المتحدة وبريطانيا في عدد التلقيح أو نسبة التلقيح لديها. هل هذا ينعكس برأيك على الاقتصاد وأدائها الاقتصادي بالمقارنة مع الدول الأخرى؟ طبعا كما ذكرنا فإن هذا سوف يؤدي إلى أداء أفضل في أسواق الأسهم.
هذا بالنسبة لأسواق الأسهم. دعنا نتحدث عن سوق العمل. يعني التقرير الذي ذكرناه لماكنزي يطرح 100 مليون شخص تقريبا سيفقدون وظائفهم، وتحدثنا ربما أن الأكثر عرضهم النساء والشباب الذين ليس لديهم ربما شهادات. إذا أردنا أن نتحدث عن الوظائف التي يمكن فقدانها في أي القطاعات؟ إذا ما كنا لننظر في أسواق العمل عالميا، بطبيعة الحال فإن كوفيد أثرت كثيرا على سوق العمل، لأن في معظم الدول الاقتصادات تركز على الخدمة، وجزء كبير من العمالة هي في قطاع البيع بالتجزئة، واقتصادات مختلفة كان لديها سياسات مختلفة حول كيفية مساعدة سوق العمل، مما زاد من عدم اليقين والاضطرابات لمعرفة كيف يمكن الاحتفاظ بهذه الوظائف. الأساس هو الآن إعادة فتح أبواب المحال التجارية للبيع بالتجزئة، وهذا يعتمد على تطور الفيروس. الكثير من الدول رأت زيادة في الادخارات، وكان هناك برامج لتقديم الدعم لمن خسروا وظائفهم. سوق العمل يختلف عن القطاعات الأخرى لأنه حصل بدعم أكبر لمن فقد أعمالهم، لذلك الكثير من المحللين يتوقعون تحسنا مع تحسن الطلب، وإن تحقق ذلك يمكن أن نرى سوق العمل يتعافى، لأن الشركات أو أصحاب العمل سوف تعود لتوظيف الأشخاص تلبية للاحتياجات أو الطلب، وهذا ما تدعو إليه الحكومات. ولكن إذا كان هناك توتر حيال التعافي وليس هناك زيادة في الطلب، فقد نرى فترة مطولة من هذا الوضع المستمر في سوق العمل، وربما الأشخاص يخشون الإنفاق لأن ليس لديهم دخل، وبالتالي هذا يؤدي إلى دخل أقل للمؤسسات فلا توظف، ويمنع ذلك سوق العمل من النمو. بالنسبة للولايات المتحدة تحديدا فهي اعتمدت على مزايا العمل أكثر من غيرها، ولذلك سجلت هذا العدد المرتفع من البطالة مقارنة مع الدول الأخرى التي كان لديها خطط مختلفة، ولكن النتيجة في النهاية هي نفسها. فالسؤال متى سوف تتوقف الحكومة عن تقديم الدعم مع تعافي الاقتصاد؟ ويتوقع أن الولايات المتحدة كان هناك توزيع غير متساو للأثر، فبعض الولايات كان لديها مضاعفة في البطالة مثل نيويورك، في حين أن ولايات أخرى لديها معدلات بطالة أقل من 3%، وبالتالي فالنظر في وضع العمل في الولايات المتحدة يجب أن يقسم على مستوى كل ولاية، لأن هناك بعض الولايات مثل هاواي ونيفادا تركز على البيع بالتجزئة وسوف يكون لديها تحديات أكثر من ولايات مثل مينيسوتا وفيرمونت تركز على البيع بالجملة. ستافروس توسيوس رئيس أبحاث الاستثمار في أوربكس، كنت معنا من قبرص، شكرا جزيلا لك.